السلام عليكم ورحمة الله. قمة قمم الدوري الإسباني والمباراة الفاصلة اللي راح يتحدد هل راح ننافس على الدوري ولا خلاص bye bye الدوري طار لمدريد. راح تحكي لي كيف يعني بدري؟ لا يا حبيبي ابدا مش بدري، هاي جدول الترتيب قدامك. اذا اليوم بنفوز بصير الفارق 4 نقاط، تخيل اذا بنفوز لسه بصير الفارق 4 نقاط بينه وبين ريال مدريد وجيرونا، صغير كتالونيا صار احسن منا، شو في يا زلمة؟ اذا بنخسر يا اخوان 8 نقاط، احا لا رياضياتي بالمرة انا، 7 نقاط يا اخوان، فاهم شو معنى 7 نقاط؟ متخيل انه ريال مدريد راح يستغني عن 7 نقاط؟ لا عيونك يا البرشلوني يلي احنا برشلونيه اللي احنا قاعدين بنعاني يا تشافي، بنعاني ثقيل دمس. واذا تعادلنا برضه مصيبة اليوم، لا بديل عن الفوز الا الفوز. بس انا حاب احكي لكم شغله يا اخوان، دعم البرشلونيه عندي بالمرة الصراحة يا اخوان. شوفوا الفرق بين هي هي فيديو برشلوني فيديو مدريدي، فيديو برشلوني فيديو مدريدي، شايفين الدعم كيف؟ فرق بين السماء والارض. مشجعين مدريد بدعموني بطريقة افضل بكثير، وانا حاب الصراحة الاثنين لانكم اثنين حبايبي والله. يا اخوان لا تقصروا معي بالدعم، اشترك بالقناة وادعمني ب like وعلق كله هذا هيك هيك يعني، اشترك وعلق وسوي. طبعا هي التشكيلات قدامكم، هي ايش الحركات السيئة؟ شو هي التشكيلات قدامكم يا مونتاج ال 1900؟ صبركم بس صبركم، مباراتين ثلاث يا اخوان حتشوفوا مونتاج يليق بحضرتكم. وبس يا اخوان بدناش نطول عليكم اكثر من هيك، يلا نفوت على الحلقة وفلنا نفوز ان شاء الله يا تشافي. يلا ركنيه، ليش متأمل انا يا عمي؟ قاعد ساكت. لا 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 المزح. شكرا يا اروخو، شكرا يا اروخو، شكرا يا اروخو. بذكريات السنة الماضية لما فزنا عليهم 1-0 وطلع جول من الجول، طلع جول من الجول. واضح ان اليوم مسطل زي مباراة امبارح. يلا ضيعها، مين اللي ضيعها؟ مين الكلب اللي ضيعها؟ يا ليفا يا ليفا يا زلمة افهم علينا، احنا جبناك البولندي القناص المنهي الحارق المفجر، حرقتنا قنصتنا دمرت نفسياتنا يا بني ادم خلاص. يا عيني يا كانسيلو احرجني كمان. ايوه كوندي يا يا اخي كيف يا اخي كيف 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 يا اخي كيف يا ليفا؟ ليفا ثاني انفراد بتضيعه هذا يا زلمة يا باي، كيف منك يا زلمة؟ عرضية عرضية ولك ابوي بيسجلها، ابوي ابوي والله يا اخوان، ابوي ليل نهار لابس دشداشه، ابوي وهو بالدشداشه بيسجلها. الله لا يسامحك، الله لا يسامحك، الله لا يسامحك يا ابن البولندية، يا ابن البولندية المنتهية. ليش ما بنشوف دائما هيك برشلونة؟ ليه يا اخي؟ هاي الروح وينها يا اخوان؟ هاي الروح وينها؟ تلعب قاعد للطرف، الظهير بيطلع، الظهير قاعد له دور. بدري وين؟ بدري ضم معاهم عشان يعمل مثلث يا زلمة. هذا حكي من وين من قبل يا رجل؟ استمروا بس استمروا مشان الله استمروا، وراح يجي الجول ولولاك ليفا هسه احنا اثنين. روح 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 يا اخي، هذا باص ولا يلا يلا جول! يسعد دينك يا زلمة، يسعد دينك، جول عالمي ولا جول عالمي ولا. ايوه هيك ايوه هيك يا زلمة المزبط. ويا اللابتوب يا اخوان، كل احلامي عليه. يسعد دينه يسعد دينه يا عيني عليكم، والله بنستاهل، والله بنستحق، ولكم يلعن ابو الجمال يا شيخ، يلعن ابو الجمال اللي بنلعب فيه قاعدين. يا هيك اللعب يا بلا، ولكم العبوا دائما زي هيك، من شو الله العبوا. والله لنرجع على الساحة، ما راح احكي اكثر من هيك، وهاي ترى نرجع على الساحة بقوة يا زلمة. طلع طلع، شوف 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 ال lob يا حبيبي، شوف ال lob يا حبيبي، يا عيني على هيك اداء يا زلمة. انا مبسوط مبسوط على هيك اداء يا زلمة، زمان ما شفنا كل مرة نكد، اليوم فرحة. شو مالكم تطلعوا ليه يا شباب؟ اروخو اروخو، لا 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 لا، يسعد دينك يا زلمة، يسعد دينك يا فرانكي، يا وحش يا فرانكي. اوه لا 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 لا، اروخو حبيبي قوم، اذا خدك بوجهك بعطيك خدي، ولا ولك خدي بعطيك اياه، ولا انت يصير فيك شيء، ولا بدك اسناني خذ. يعني ممكن كانت حلوة ومن تفاهتي زنختها. يلا فيليكس فيليكس، ليفا ليفا يا زلمة، قطع لك اوعية انت يا ليفا، يا فاشل يا ليفا، يا فاشل يا ليفا، كيف تأتي من القمة وتأتي هنا الصعود؟ شو يعني كيف يعني؟ وكنت في برشلونة يا ولد، يا ولد في برشلونة بتيجي بتقدم احسن ما عندك، مش هيك مش هيك يا زلمة، حرام عليك. يا عيني يا عيني، روح روح، يلا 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 يلا. يلا جوندوجان جوندوجان جوندوجان، يا الله يا الله، حرام والله حرام والله حرام. بلنتي بلنتي بلنتي. يا عيني يا عيني يا عيني، انتوا قاعدين تلعبوا تيكي تاكا يا اخوان ولا انا عيوني قاعد بتشوف اشي ثاني يا زلمه؟ ايش فيه؟ حكم ابعد عن خراب الهجمه يا زلمه. خلص الشوط الاول يا اخوان، ايش فيه؟ ايش اللي شفناه؟ شو نظافة العيون؟ شو الباصات؟ شو التمريرات؟ شو التكتيك؟ شو يا تشافي الابداع؟ شو يا لعيب الابداع؟ احنا زمان ما مدحناكم ولا مدحنا لعيبه، ولكم يا الله من شوط، يا الله من شوط يا اخوان، شو خرافي، شوط عالمي. انا مش قادر احكي غير سيئة واحدة بس وراح احكيها، مش قصدي انكد، هو ليفا، لانه لو ليفا اليوم كان منيح والله بتخلص 3، والله هسه الشوط الاول 3. سفلت فيك يا ليفا، سفلت فيك، انا عارف يا ليفا، ولكنك عوضنا. اقسم يا اخوان انا مش عارف احكي والله يا اخي، ولك يسعد دينكم يسعد دينكم. وبنروح بنرجع بداية الشوط الثاني، الحكي خلص مع هيك لعب. يا اخوان شكله فيليكس انصاب، يعني عشان هاي المباراة ابدع ينصاب؟ ما هو لا يعني، قوم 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 يا حبيبي، قوم قوم، اليوم انا ما بدي اياك تنصاب، ما بدي اياك تنصاب ابدا، لانك انت اليوم قاعد بتبدع وبتمتع. يا عيني يا عيني يا الله، ما لعبتنا اليوم محلاهم ومسكاهم. يلا روح. لا ليش؟ ليش فيليكس لحاله، فيليكس لحاله، فيليكس لحاله. رافينيا حرام عليك، رافينيا حرام عليك، والله انه اليوم مبدع، والله مبدع. يلا يلا بدري يا عيني رافينيا. اوه العارضة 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 يا اخي، يا الله يا الله. والله يا اخوان هي دخل ممفيس ديباي ودخل ساؤول، واضح النية عند سيميوني لازم نعادل، فاحنا لازم يكون عندنا نية انه لازم نسجل الثاني. يلا يلا مش مشكلة، المهم اجت عادي، مش مشكلة بطنك يا ديونج. نازل يسلم على ليفا هذا المشجع، اضربك يا زلمه ما انت تلاقي غير ليفا تنزل تسجل، كنت تسلم على اروخو، لكن لو بدالك لروح انط على اروخو احضنه حضن يا زلمه. يا عيني يخلصها خلصها، الله اكبر عليك يا كوندي، الله اكبر عليك يا كوندي، شوط يا زلمه شوط. حلو يا اخوان تبديلات، شكله فيليكس انصاب، دخل بداله القرش الذي لم يؤذي احدا فيران توريس ولامين يامال. والله يا توريس والله مش قلت لكم السمكة التي لم تؤذي احدا يا زلمه. فايت ياخذ صفرة المجنون هذا. حاليا يا اخوان صار الوضع اخطر بكثير علينا، لانه اتلتيكو مدريد لاعبينه قاعدين بيتفوقوا على لاعبينا بالثنائيات، مش زي الشوط الاول احنا اللي كنا متفوقين، فالله يستر. ليفا ليفا شو بده يعمل؟ ليفا ليفا بدري هناك، ايه ده ايه ده؟ يلا يا ربي ضيعها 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 يا زلمه، ليش هيك بتعمل فينا يا زلمه؟ ليش هيك بتعمل فينا يا اخي؟ انت ايش انت يا اخي؟ خلص هلكتنا يا زلمه. عن ليفا في كندرة، حرام عليك. 4 دقايق يا اخوان، 4 دقايق بس، خلصي بسرعة الأربع دقايق هاي. يا عيني يا عيني يا اخوان، بتخوث عليهم قاعدين، بتخوث عليهم قاعدين. اول مرة بشوف لعيبتنا بتضيع وقت بطريقة صح صح. بس اخ من اخر الدقايق هاي انا بخاف منها. لا يا عيني يا بيني، يا عيني يا بيني، يا وحش يا بيني، اقسم بالله ولا كنت تحطه بدل اشتقل هذا، اشتقل، خليك مصاب يشتقل، خليك مصاب، هيو هيو هيو، خليك ولا نايم، خليك نايم، بدناش اياك، بدناش، احنا بدنا بيني يا الوحش، بدنا بيني يا الاسطوره، يخرب بيتك ابعد الطابه. خلصت يا اخوان، واخيرا خلصت، اقسم بالله يا اخوان. اول شيء الشوط الاول كان افضل اجمل منا، الشوط الثاني كان جيد منا، ولكن يعني بنسبة قليلة اتلتيكو تكتيكيا افضل منا، الثنائيات كسبهم اكثر منا، بس التضييعات هي اللي خلت هذا السيناريو كله يصير. واللي احنا بدك لو خلص ما ضيعنا، مع انه ما في اصلا شيء اسمه زي هيك، خلص ضيعت بدك تتحمل. لو مثلا ما ضيعنا كان السيناريو رح يكون سلس بالنسبة لنا، اهداف كثير، اتلتيكو يعطيك العافية، كانت المفروض 3 من الشوط الاول مع اهداف الشوط الثاني هاي اللي ضيعوه. بينا يا وحش، بينا يا وحش، بينا يا بينا يا اخوان، والله والله رائع. الحمد لله يا اخوان، الف مبروك الفوز. هيك لساتنا منافسين على الدوري، بيننا وبين ريال مدريد 4 نقاط مقدور عليها، ممكن يصير شيء 4 نقاط مش 8 نقاط. الحمد لله يا اخوان، الف مبروك لكم، اشترك بالقناة وادعمني بال like وكل شيء، والسلام عليكم.